السلام عليكم. غنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم غناخذكم معايا فواحد الجولة. لقيتوني شبرت الطريق في الليل. هانتوما كتشوفوا هذه المدخل ديال الدار البيضاء، هاد القنطرة هذه اللي معروفة. دابا ان شاء الله غنمشيو باذنه تعالى، غنمشيو ان شاء الله للمدينة الحمراء اللي هي المدينة ديال مراكش. هانتوما شوفوا هاد القنطرة كيفاش مصورينها في الليل بالحمار والخضر اللي كتشير العالم المغربي ديالنا. هانتوما ماشيين في الطريق. دابا ان شاء الله غندخلوا لمدينة مراكش ان شاء الله يا ربي الحبيب. ها هي دخلنا. هانتوما شوفوا هذه في الصباح بكري. دابا لقيتونا ماشيين ان شاء الله للفندق اللي غنمشيو ليلو ان شاء الله، اللي غنقيمو فيه، يعني دار ديال الضيافة. انا نشارك معكم اللقطات وغنوريكم خطوة بخطوة، يعني غنحاول على انني نقتصر الفيديو باش ما يجيكمش طويل. هانتوما شوفوا هذيك الكتبيه كتظهر من تما. دابا غنمشيو حيت ريزيرفينا فواحد الفندق ان شاء الله يا ربي الحبيب. دابا نتوما شوفوا معايا وحاولوا على انكم ما تخرجوش من الفيديو وتبعوا معايا اللقطات والفيديو، يعني غيعجبكم. هيا هو هذا دار الضيافة اللي كرينا فيها، اللي خديناها للنهار. هانتوما شوفوا كيفاش من داخل، شي حاجة صراحة اللي مزيونه ورائعة ومن التراث ديالنا. وصار الانتباه ديالي هاد الخبيزه هذه كيفاش كتباع مزيونه عندهم تما برا في الكرارس، عجباتني الصراحة، شي حاجة اللي رائعة ومختلفة على الحاجة العادية. هانتوما دابا دوك جماعة بنك المغرب حتى هو من المعالم التاريخية. شوفوا على نقش فيه صراحة. هو جامع الفنا دابا في الصباح خاوية الدنيا هنايا. هو ردوه متحف ديال جامع الفنا. هذه هنا تباخر. تباخر. هذا سوق القشلة دابا قديم كيصلحوه. شوف هاد المآثر هادو ديال الأسرة العلوية الشريفة، كاملين التصاور ديالهم هنايا. كاملين هنا التصاور ديال الأسرة العلوية الشريفة، هما هادو كاملين بهم. صراحة شي حاجة اللي مزيونة ورائعة. هادو ملوك الدولة العلوية المجيدة كاملين بهم هادو التصاور ديالهم. يعني هذا واحد التصاورات، واحد الكنز رائع كما كتشوفوها. الأسرة العلوية الشريفة كاملين هنا التصاور ديالهم عاملينهم هنايا كما كتشوفوا. هذا هو ديك الباب، ها جينا لهنايا باش ناكلو الطنجيه. هاد المطعم كيقولوا له القصابين، شي حاجة اللي عنده اللي رائعة. ياك عندك الكرعين وعندك طنجيات اللحم، طنجيات فيهم اللحم. هادو فيهم اللحم. وهادو كرعين بالحمص، هادو كرعين بالحمص، كرعين الغنمي بالحمص، وهادو ديال العجل، هادو ديال البكري بالحمص. تبارك الله وصلت على انتما شوفوها طنجيه كبيرة، يعني كطيب في الفرناتشي. ياك كطيب في الفرناتشي، كلشي تتابع عندنا. انتما شي حاجة اللي رائعة، اللي بغى لهنايا يجي شي حاجة مرحبا. الكيلو ب 200 درهم ونص كيلو ب 100 درهم. كرعيه الغنمي ب 20 درهم وديال البكري ب 30 درهم. انتما سمعتوا اثمنه مناسبة وشي حاجة اللي رائعة. الله يجيب تيسير. هادشي مزيون هنايا الصراحة. معروف هنايا عند الحاج الامين مصطفى، هذا اللي معروف بالطنجيات وكيطيبهم في الفران وفي الفرناتشي، شي حاجة اللي رائعة ومزيونه. يعني وشي حاجة اللي يعني 100%. هانتوما شوفوا هذا اقدم واحد هنايا في مراكش كيعدل هذا الشيء هذا. الماكينة هي ملي كيكونوا كيحلوا. شو هنايا القفوف، هاد السوق هذا معمر غير بالقفوف. الرحبة القديم زوين، هذه الرحبة القديم. شوف على الشاشيات قداش. أول مرة كنجي. دخلنا لهنايا نسوق البطان خاص بهذا الشيء هذا ديال هاد الصناعة هادي بالعزف، كيعدلوا هاد الشيء كامل بالعزف. في الصباح بكري ان شاء الله كيفتحوا. شوف الحمام هنايا في جامع الفنا. وقفوا هنايا الكوتشيات، راه هي الكتبيه فين كتبان هنا، كيوقفوا مستفين هنايا. هادو ديال المهرجان الدولي ديال السينما هنايا واقفين هنايا دابا. هنا واقفين.